Voilà voilà وائل، voilà. صراحة ما بغيتش وهبي يربح. عرفتي علاش؟ هادشي شوية معقده، انا خسر كلشي غيدور ليه. فريتو في وليد الركراكي، جبت هذا ما زوين. صراحة اكوادور فرقه قاصحه، اكوادور فرقه قاصحه. ولكن اللي عجبني انا صراحه، اللي عجبني صراحة الحريمات، تبارك الله عليك. والله هذاك حريمات، تبارك الله عليك اخويا حريمات. صراحة درت شي ماتش نقي، ماتش زوين، برهنتي على الاداء ديالك. عرفتي باش الزمط كيصيدو، راه ما يمكنش اصاحبي، سيد نضرب معاه بوحدو. صراحة الحريمات تبارك الله عليك اخويا. وهبي بغيناه يمشي مزيان، ما بغيناش يطيح في هذيك اللوكه ديال لا مدرب لا سريتو وليد. صافي سال هذاك الشيء. وليد الركراكي الله يسهل عليه، كان معنا، مشى معنا مزيان، كلشي، وصلنا المرتبة الثامنه، الحمد لله. يكمل المشوار ديالو الوهبي والله يسهل عليه، ان شاء الله المنتخب راه غيمشي مزيان. تحياتي لكم الخوت.